شكرا للشاعر الراحل ضياء الأزدي. نهاية القراءة المسيرة. لست بحرا، لست بحرا هو اسم الديوان الأحدث الصادر باللغتين الهولندية والعربية بدعم من نادي القلم البلجيكي لشاعر وروائي وكاتب كردي سوري يكتب باللغتين العربية والكردية. نشر الطور صحف ومجلات عربية عدة وله حتى الآن أكثر من 10 دواوين باللغتين العربية والكردية. ترجمت قصائده إلى الهولندية والإنجليزية والفرنسية والتركية. إنه الشاعر السوري الكردي والروائي والكاتب أوشين بوغوسي. أوشين بوغوسي. رزق قلبي على إله الشعر، وليل النساء كريم مغداق. حياة لا شعر فيها، جنة لا تطاق. مساء الخير. قبل أن أنسى، لأنني جب كلما ألقيت في جوفه أسرارك اتسع. صرت بختك الممنوع من الصرف. يرهبني المتطفلون من نحاة الطرق والمذاهب المنكوبة، ما أن يرونك تتأبطين ذراعي ونمشي في أزقة المدينة السحيقة تسحقهم غيرتهم. يرتعدون من صقيع نيران ولههم بك، يتساءلون أتراه يوسف عاد واختطف منا زليخة أعمارنا والقلوب، أم هو الكابوس الجبلي اجتاز صحاري الندم، اقتحم حصون شتاءات السرد، خلع باب قلبك ودخل بتواضع كبريائه وكبرياء تواضعه. دخل عليك بمصاحفه متاحفه حروبه وعناده الكردي. والكردي إذا عشق امرأة تداعت له كل المصادفات والمشيئات بالسهر والحمى. بسطاء سذج سيبقون عشاقا مبتدئين، لا يعلمون إن المجاز صبر على جنوني وجرائمي فانفلق، وإنني صبرت عليه حتى تعتق وتفتق. لا يعلمون أنني خياط جهاتك السبع، طباخ سمواتك السبع، كاتب مصاحفك السبع، حارس ميتاتك السبع، ملون حيواتك السبع، والد أبنائك السبع، سائس رعشاتك السبع. تشعرين لي أصابعك السبع، وتبقين 3 لمرور الغرباء، ومع ذلك لا أمتلك منك شيئا سوى قصائدي السبع. ولأنني جب كلما ألقيت في قاعك
أسرارك تسع. فاض العشق من أعين عتاة القتلة ممن يتشبهون بالجياد. موتي عزيز عليهم وحياتي عزيزة على خلجانك والياقوت. موتي لا يقدر بفرح المتشبهين بالفرسان، وحياتي لا تقدر بذعر القراصنة أسماك القرش وذئاب النصوص. وأنت تتأبطين ذراعي ونمشي بين شوك القصائد. لكم يفتخر الليل بنا ينوي قتلي حسدا غيلة وغدرا، ولا تطاوعه يداه. وأنت تتأبطين ذراعي الأيسر يتأبط الزمن دخان سجائرك ويرحل، وأنت تتأبطين ذراعي الأيمن لا يرى العمر سكارى مثلنا. وكم بنينا من عداء مقبل مدبر حولنا، ومشينا تحت مطر مقمر حتى ضحكنا ضحك أيلين معا. صمتك أدمن صوتي، وصوتي أدمن التأمل في العينين والنهدين. صمتك أدمن صوتي، وصوتي أدمن التأمل في العينين والنهدين. انتهز البحر انشغالي بشؤون خيباتك والأحزان، غافلني واستدار نحوك، صار يكاتبك شاكيا ذله أمام جبروت أنوثتك. قال فيما قاله: يا دامعة العينين فصيحة النهدين، دامية الكفين زاهية الفخذين ضاحكة القدمين. كفى، ما من أحد يكاتب البحر، ما من أحد يداويه، ما من أحد يقنعه باقتراب موتي، ما من أحد يواسيه. البحر صديقي اللدود، البحر صديقي اللدود ينافسني عليك، وما من أحد غيري قادر على مواراة سوآته وطيشه، يرضيه ويراضيه ثم يرديه. لا تقلقي، سأموت قبلك، لا تقلقي، سأموت قبلك. لا تحزني علي أكثر مما ينبغي، عيناك لا تستحقان البكاء على قاطع طريق كنته، عيناك لا تستحقان البكاء على قاطع طريق كنته. دخل قلبك فجأة وطاب له المكوث، جاهد كثيرا كي لا يسقط في جب عشقك وفشل، قاتل كثيرا لئلا يقال عنه كان نيئ القلب رخوا، استسلم لحبك بسهولة وقتل. لا تقلقي، سأموت قبلك. ستوزعين جثثي على 6 أضرحة سابعها بين نهديك. ستثار حولي الشائعات والحقائق، إنني أنجبت منك سفاحا 7 وعول و7 أيائل، 7 غزلان و7 أكباش للنحر. ستعلمين بعد رحيل العمر أنك لاحقت وهم أكتوبر وتركت مقاتلا من صلب نيسان، مقاتل
عشقته الجبال وتعاقبت على قتله الثورات والنساء. شكرا.